أنا من الأقاليم، قررت إنه أنا أمشي بخرطوم عشان أقدر أعيش وأعيش أولادي. وأنا في الخرطوم قامت الحرب، أزمت القصة وبقينا يعني بنعاني معاناة شديدة خلاص عشان نحن ناكل. الناس اللي أنا كنت قاعدة معاهم ديل جات دانا عند جيرانهم. الدانا اللي وقعت دي كان الأب حاضن طفلته وهم ماتوا يعني متحاضنين كده، الأب يده مقطوعة واليد التانية حاضن طفله، يعني هم حاولوا يهربوا لكن الدانا بقت أقوى منهم. المنظر كان بشع شديد. وبرضه يعني في واحد كده ولد خالتنا برضه معانا، هو ده ضربوه ولحد ما فقد عقله. هو شاف أخواته بيعملوا فيه شنو وزوجته بيعملوا فيها شنو وأمه بيعملوا فيها شنو، يعني هم كانوا يغتصبوهم بيعضوهم على صدورهم لحد ما ماتوا نسوان. شلت شنطي ومشيت على الداخلية. ففي الداخلية هناك برضو كان نفس العناء ونفس التعب ونفس الحرب والضرب والمعاناة. كنا بنخش تحت السراير ونحن بنسمع الدانات بتهز الأبواب بتهز السراير وكده، ويعني كانت مآسي بالنسبة لنا. عشت أيام صعبة جدا في السودان. أنا قبل الحرب كان وضعي كويس جدا، وكنت شغالة في وزارة الصحة، وكنت مبسوطة ومرتاحة رغم إنه راجلي كان ما في. صحينا الصباح وكان في يعني كغير العادة في صوت بتاعت غزايف وطلق، فقدنا ناس كتار يعني من أهلنا ديل وأصحابنا وأصدقائنا، لحد ما جه اليوم اللي حصل لي أنا فيه الموقف. أنا كنت عايشة مع أسرتي وكده، فالدعامة كانوا بيستهدفوا مثلا البيت اللي فيه بنات، فهم اختاروا بيتنا، فحصل يعني خبيت شديد وضربي بالطلق برا البيت. فاحنا اتخضينا وفتحنا الباب، لقينا كمية من الدعامة وأغلبيتهم أطفال صغيرة، أطفال صغار يعني ما كبار، وبدأوا يتحرشوا بالبنات بنات أختي، يعني هم كبار شوية يتحرشوا بهم ويقعد يتحسسوهم ويحبشون في حتات ما كويسة، حتات يعني حتات منطقة يعني ما المفروض هم يعملوا كده، وبيضربوني كده بمؤخر السلاح إنك تسكتي يا إحنا نكتلوكم يا تخلينا نغتصب البنات. فأنا كان فضلت إنه أنا أموت من أشوف بنت من بناتي يغتصبوها قدامي، لحد ما جو الجيران وقال لهم حرام يعني دي ست يعني ما معاه راجل ودي برامرة، فقاموا قالوا لي خلاص انت لو ما عايزه يعمل لك ده كله اطلعي بالهدوم اللي انت لابساه. كان يوم صعب جدا ويوم مخيف. لولا يأتون عليهم بسلطان بين ومن أظلم من افترى على الله كذبا. فقدر المبلغ ان احنا بعنا بيه وعفشنا وحاجاتنا وذكرياتنا القديمة في بيوتنا بعناها عشان احنا نطلع للأمن والأمان. جينا بالتهريب وكان التهريب يعني صعب شديد يعني بالنسبة لنا، فما في موية ما في أكل ما في كده لحد أسوان. بنمر بالتخزينة وأسوان وجينا القاهرة. كانت التذكرة 350,000 سوداني للفرد الواحد. أخذنا 4 يوم في الصحراء. في ناس ماتوا، في واحدة يعني كان عندها قلب وموية ما في وكده، فوقعت في الصحراء ديك وماتت. كانت في البوكس جنبنا طوال. خرجت كان ما معي قروش ما معي ولا جنيه، فعندي عم بناتي من بعيد يعني قام ساعدني اداني قال لي ده اركبي وامشي مصر، وجينا تهريب. يعني احنا كان ما انا طلعت من البيت زي ما انا يعني لا ورقة لا قرش لا اي حاجة، ومن حلفة جينا هو خشينا جايين على مصر، العربية تعطلت في الشارع. فكان ده الموقف الأصعب، إنه إحنا في الخلا صوت حيوانات ووحوش، ويومين و3 يوم ما أكلنا ولا شربنا موية. عانينا كمية معاناة.
ولما جينا القاهرة هنا طبعا من قانون الدولة إنك أنت كلاجئ لازم في إجراءات تعملها، في بطاقة صفراء لازم تستخرجها حتى إنه نحن نكون في السيف سايد، يعني في الأمان. فلما جيت هنا اشتغلت في المصانع، والشغل كان مضني وشاق جدا جدا، وعانيت معاناة شديدة لحد ما جاني ألم في ظهري وورم في رجولي، فبنكون واقفين تعبانين مرهقين وما شغالين. وبعد ده كله لحد اللحظة هسي اللي بيني وبينكم دي ما ادوني قروشي تحت الشغل اللي أنا تعبت فيه دي، ما ادوني ولا فلس. أنا مشيت المفوضية وادوني الكرت الأصفر وعندي الورقة حنفذها حق الإقامة. في أي دولة أنت ما عندك أوراق لازم أنت يعني تدعب عشان تعمل أي حاجة. بس أنا يعني حسيت باستغلال في حاجة واحدة، إنه لما أنا جيت وأجرت وقعدت ومشيت نزلت في مصنع واشتغلت، يعني بتاع المصنع كان بيستغلني، يعني بيحاول مثلا يتحرش يسوي. لمن أنا أرفض ده مثلا أو أبقى شديدة معاه بيعاكسني في موضوع القروش كده كده لحد أنا ما خليت المصنع وقعدت في البيت والإيجارات اتراكمت علي. يعني أنا لو السودان يصلح وبقى أمان وفي أمان لي أنا ولعيالي أنا حرجع بلدي. ناوية أطلع برا صراحة، لأنه أولادي مستواهم التعليمي كويس جدا شطار، يعني إذا السودان ما صلح أكيد أنا حكون دايرة أسافر بهم لقدام، يعني بنقعد هنا للأمن والأمان، ولو لقيت فرصة أسافر بهم دولة أوروبية تركيا أو أي حتة عشان يواصلوا تعليمهم. Guck, videos ses biraz muito bom. وده شيء هو صعب شديد. عليه